فارقك والعمر عندك زهيرات غشاها الضن. أحاسيسك بتتجول، ندواتك بتتبارك مع الأيام وتتجول. لا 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 لا، أفارقك والزمان أجمل عشان تشغل ملامح ضياك، كل من جه ما تتحول. لا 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 لا، عشان تفضل ملامحك فيا زي ما كنت في أول. لا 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 لا، وزي ما كنت في أول. لا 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 لا، وزي ما كنت في أول. لا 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 لا، وزي ما كنت في أول. لا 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 لا، رايك شنو يا سلام؟ والله مستمتع يا ما مان، في يا سلام يا كلام، ما في كلام، والله ما يا في زنكر كلام دائما والله. انت ممتعني يا مان، والله ممتعني. بحب الحاجات دي. بحبها شديد، انا ذات الحاجات الرومانسية دي بتاثر علي شديد. هيجينا خلطوا حاجات زي دي. بالنية يا عمك. على امورك طيب. يلا اسمع كلامي يا مان. أها. انا والله يسي مفروض اقعد معاك يا مان وانطرب، لكن والله في زبون جديد يا عمك كده يا صاحبي، والله اتعرفت هذا بيه امبارح، قدام. أمشي داير امشي يا شغل صاحبي بس. اتم الشغل يا تم مان. شغل قدام. آه يا انا بمشي يا هذا مان، ما في لكن كلام شنو هذا قدام. بس بنتلاقى ولا كلمة بعدين يا في الساحة. ها؟ بالسيس يا انتهت صاحبي. انتهت يا لا، فرده لا، صاحبي. قدام يا شباب، يعطيكم العافية. الو. يا هلا. وين انت؟ انت الوين؟ انا هنا في الشرق، تعالي في الشرق. خلاص 5 ثواني وحتلقاني قدامك. خلاص okay ماشي. أم اخبارك شنو؟ انا تمام والله، كيف انت؟ طيبة كده؟ الحمد لله. والله انت عارفه انا يعني طوالي قاعد افقدك، عرفتي؟ انا من امبارح، انت عارفه انا بالليل حلمت بك. معقولة للدرجة دي؟ يا زولا حلمت بك، انت عارفه كمان الحلم ذاته انا يعني غريب، عرفتي؟ يعني شنو؟ يعني انت جيتي عرفتي شايله لي صينية كده، عرفتي علي؟ مغطيه عرفتي بملايه، سلام. عرفتي؟ انا ما فرحت عرفتي لما انا يعني جيت داير افتح الصينية صحيت عرفتي؟ فالحاجه دي سالت منها عندي جدي، سالته قلت له الحاجة دي شنو؟ قال لي دي تنبؤات بانه انتوا الاثنين يعني ما حتفارقوا بعض تاني، عرفت علي؟ تنبؤات. اي هو قال لي كده، قال لي يعني ده حلمك عرفتي؟ احنا ما حنتفارق كده، وان شاء الله ما نتفارق. يا سلام. ان شاء الله. يلا انت عارفه شنو؟ انا يعني كبير المفروض الاقيك الساعة 10، لكن عندي صاحبي شابكني له غنى وفنان وهنا بتاع، قمت شنو؟ قعدت بس سمعت له اغنية رضيته مع انه صوته ما سمع. حرام عليك يعني، حسي انا لي ساعة منتظراك وانت قاعد مع صاحبك. طيب سوقني معاك على الاقل اسمع. انت يعني بتحبي الغنى وكده؟ شديد، بس بحب الغنى شديد انا. يا زولا. جد؟ لا انا ما فنان، تعرف انا كنت في سنتين كنت بغني وشالوني كان كاحسن صوت، كان في الدورة الثقافية في فنان؟ أي. لين انت بقيت فنان؟ زمان، لكن هسه طبعا زمان. الزول كبر وكده، لكن هسه بغني لك. والله؟ اي اغني لك شنو؟ يا سلام، سمعني على ذوقك. على ذوقك؟ أيوة. كويس. حبيتك ونسيت الكلام، حبيتك ونسيت الكلام، واهدي لك صوت الغمام، الغمام حميتني الراحة والمنام، الراحة. كيف بالله؟ صوتك رهيب طبعا. طبعا. صوتك مبالغة. اي طبعا انا زمان كنت بغني لهناي، بقلد محمود عبد العزيز وكده، يعني صوتي كان سمح شديد. لا لا لا، هو صوتك هسه سميح ما يديك شاء الله. العافية. ما شاء يا الله. سلام يا انا سلام. عرفتك ليه بقيت ما قاعد تغني في الجامعة طبعا، لانه عرفت صوتك ده يعني ما في اي منصة ما في بتسعة. اصلا يعني انا ما شايف انه صوتي ده في الجامعة المفروض انا ذاتي يعني انه انت تغني. اي اغني لا، بيه. لا، ما شاء انا بس الله بغني عليك. للناس العزيزين علي والقريبين من قلبي، عرفت علي؟ وبعدين انت ذاته نهائيا ما تغني لي انا بس، عرفتها؟ ما أصلاً. تغني لاي زول ثاني. سلام يا لأنه أخي، أنا يا زول سلام. حرام عليك. والله ده شرف عظيم يا شرف عظيم والله. تسلم يا رب. خلاص اسمعي كلامي. أها. والله انا الموقع ده ما عاجبني، شايف يعني ناس كتار كده وبتاع هناك، نحن نمشي شوف لنا مكان هادي كده وجميل نشرب لنا فيه كوباية بتاعت قهوة، رايك ليه شنو؟ المكان ده هسي ما حلو، هذا ماله الشجرة دي ظليله وكده. لا ما برضه يعني انا شايف يعني الانظار عرفت حوالينا كثير، عرفت علي؟ ما دار الناس يحسدوني فيك انا، عشان كده نمشي نشوف لنا مكان هادي كده وما فيه انظار ونقعد نتونس ونشرب قهوتنا، رايك شنو؟ شايف كده انت يعني؟ اي. خلاص نمشي يا رح. خلاص ورح. والله انت عارفه يا اخي، انا بالليل عرفتي لما اكون نايم، يعني هو انا بنوم؟ قال لك انا ما قاعد انوم. ليه مالك ما قاعد تنوم؟ يا زول، انا كل ما اقول انوم بالجهة دي بشوف وشك قدامي، ما بقدر، ما بقدر. تاني بنوم بالجهة دي بشوف انا ما قادر انوم، انا جايني ارق، ما قادر انوم، ما النوم ما قادر. معقولة للدرجة دي ما قادر تنوم؟ والله ما قادر أنوم. يا دكتور، والله يا دكتور، دكتور. يا يدك. بطاقتك يا طالبه. يا دكتور ما انت بطاقتك يا طالبه. يا دكتور انت ما سمعنا، لكن يا دكتور. يا دكتور دي نحن الطالب بيشيل المرجع بيطلع لنا الخرطوم، بنسافر 4 ايام عشان يحل لنا مسالة. الواحد يوم ما بنوم عشان يحل لنا مسالة، 4 ايام ما بنوم. ما قادر تنوم عشان ما سامع صوت. معلش يا دكتور، والله معلش يا دكتور. بطاقتك. والله معلش يا دكتور، والله معلش. يا دكتور لكن ما المكتب، المكتب. يا دكتور. المكتب يا شاب. يا دكتور المكتب، والله يا دكتور، والله ما بحاجة يا دكتور، انا الا والله ما... لا لا والله يا دكتور، والله ما اول بحاجة. مرة انتوا الاثنين. والله ما، والله يا دكتور ما بحاجة. سريع. يا دكتور. سريع عشان تنوم وتمع. امشي المكتب. يا أوريك دكتور. النوم يا شاب يا طالب، المكتب عشان تشوف النوم كيف يا صعاليك. خش جوا. سليمان حسين محمد حامد، بالله كاتب لك اسم رباعي، اسم رباعي. معلش يا دكتور، والله معلش يا دكتور، والله معلش. مداني بطاقة بتاعت بنك. الله اداكم المال والجمال، صح؟ اداكم المال والجمال، صح؟ كويس. انا اقسم بديني وايماني ورب الكعبة القاكم تاني في حتة ميتة قاعدين خاطين علي بالطلاق، امسح بكم الواطن. يا دكتور. ما بتخجل؟ معلش يا دكتور. ما بتخجل؟ والله يا دكتور، اقسم بالله. يا دكتور. بترضى اختك تقعد معاه في مكان زي ده؟ بترضى؟ يا دكتور. انت بتجيبي ليه يا اخي؟ ليه يا أخي؟ ليه بتعملوا كده يا جماعة يا والله يا دكتور. ليه؟ والله ما بتتكرر يا دكتور، والله اخر مرة. معلش. والله. ما قصدنا حاجة والله يا ما دكتور. قصدنا حاجة، كنت قاعد اشرح لها بس يا دكتور والله. انا كنت ما فاهمه اليوم ده، كنت عيانه ما جيت، هو قال لي خلاص تعال اشرحها لك. يا اخي تشرحوها في المكان ده؟ معلش يا دكتور. تشرحوها بالطريقة دي؟ يا اخي احنا العلم ده بنهاجر له هجره. انت قال لك الدكتوراه ادونا لها ساي من فراغ، من فراغ. نحن ادونا الدكتوراه دي من فراغ. الواحد بيقرا ليل ونهار بتاعه كهرباء قاطعه، مولع الشمع، اللمبة بتاع الجاز دي لما عينك تطلع الدخان ده يقطع نفسك. يا اخي لا صعاليق يا اخي، نبر قرايه دي ما قرايه، استغفر الله العظيم. دعني ما القاك لابس راسه زي دي. معلش يا دكتور والله. شيل بطاقتك، تشيلها. معلش يا دكتور، والله ده انا ما بتتكرر يا دكتور. والله الحمد لله. طلعنا منها. طلعنا منها يا اخي. انا والله شنو؟ يا اخي معقولة، يا اخي معقولة، يعني زول بس ما يتونس ولا شنو في صدع الجامعة؟ بي، صدع بي، اقسم بالله يكورك يكورك زي ما نصيح، ما ممكن تشتغل. انا ذاتي هسي لو ما بعرف امثل ما كان مرقنا منه. شايف انا مثلت مسكين كيف؟ وشفتني انا بس عملت فيها ساكت، عرفتها؟ لا بعدين لا حارة لكن. لا يا اخي. والله العظيم. ان شاء الله يا تنقطع الخداع فيك دي، حرام عليه، وان شاء الله تركزي كان معه. فينا. حق بطاقتك وراح نمشي نتم باقي خلطنا يا زول. هاي ونشرب قهوة لانه صدع بي ذات. صدع بينا، ما عندي اي موضوع ده يا ما عاضي يا دكتور، كلامه كثير يا اخي. أنا أكون معي. يا أنا حاسة روحي ما كويسة نهائي. يا رب توصلني بس الوحدة الصحية إن شاء الله بس توصلني. أنا ما عليكم. عندي دوخة، جسمي ده بس حاسة إنه أنا حيلي ما شايلني. الدوخة دي بتجيك طوالي؟ ما كانت عندي. أول مرة تجيك يعني؟ أول مرة. بسم الله، دقيقة. إذا أنا ما مشيت هي حاسة، مش أكتب لك، تمشي تعمليه وتجيب لي رأيك ثاني. سلام إن شاء الله. يا أمي يا خالتي، مبروك يا أخي، خلت ربي في عزكم. حامل انت يا استاذ. شنو؟ حامل على حسب وفاة الجحيم، حامل. يا دكتور كده عين كويس. يعني ما بتغلط، انت حامل، هي جاتني النتيجة، جاتني حامل. يا دكتور اتأكد تاني على الأقل عشان خاطري. بعدين النتيجة، حسب النتيجة جاتني من المعمل، انت حامل، مبروك، وتربى في عزكم ان شاء الله. هذا طارق. يا طارق. أنا حامل كيف يعني؟